ورحمة الله وبركاته. كيف الحال؟ طيبين إن شاء الله، مرتاحين. اليوم يوم كريسمس، ولكن من أغرب الأمور هي أنه اليوم كريسمس لكن درجة الحرارة تقريبا حوالي 5.5، يعني من الأيام الجميلة جدا والدافئة جدا ولطيفة جدا. وطبعا يعني قبل 5 سنوات أعتقد أو 6 سنوات أذكر بأني يعني ركبت البايك وكانت الدنيا ثلج، يعني الدنيا معباية ثلج الحقيقة يعني. لكن اليوم جو جميل ومشمس ومن أجمل ما يكون. سأقود بكم في داخل المدينة، مدينة برمنغهام، في داخل يعني مركز المدينة، وأدخل في النفق. من الأشياء الجميلة هو الدخول في النفق، وأيضا يعني اليوم الترافيك خفيف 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 جدا. يلا بسم الله. سأخفي المايك في جيبي لأنه الهواء يعني قوي جدا الحقيقة يعني. هنا في مجموعة من راكبي الدراجات، عادة يعني عندهم كريسماس رايد أو نيو ييرز رايد. يخرجوا ويضعوا يعني زينة على الموتوسايكلز مالتهم وكذا. لكن يعني عادة يعني هم تحدي، لأنه برد وثلج وكذا، فيركبوا الموتوسايكلز في الثلج. لكن يعني في خلال السنتين 3 4 سنوات الماضية تغير الجو تماما. اليوم هذا يعني من الأيام ما شاء الله من أجمل الأيام. تقريبا الآن سيكون الآن وصل إلى 10.5 درجة حرارة، يعني بسبب الشمس يعني. سأخذكم في أول نفق.
هذه بقايا الثورة الصناعية. شوف هذا، يعني هذا من المصانع هذه بدأوا يضعونها ويعني هذا هو المسجد، بني أول الثمانينات، وفيه أيضا أذان لكنه بدون مايكروفون، بدون مكبر صوت يعني. هذا هو المسجد، وفيه مئذنتين. المئذنة الذي على اليمين هذه بنيت أصلا مع القبة، والذي على اليسار حديثة، لكن المسجد كبير جدا ويسع عدد كبير جدا، وأيضا يصلي فيه كل أنواع الناس، يعني ليس مقصورا، يعني حقيقة مسجد مركزي كبير جدا. وقف التسجيل، ونلتقي إن شاء الله في فيديو آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.